Bonjour à toutes et à tous, on se retrouve dans une nouvelle vidéo. إن شاء الله, aujourd'hui on va faire un exercice ديال input. غنشوفوا ال input range، ياك؟ كما كتشوفوا هنا في الصورة، وغنشوفوا number، وغنشوفوا search وال length وال date وال week وال month وال date time local. كما كتشوفوا معنا هنايا put your level في ال range، يعني كنحتاجوها الا بغينا نديرو مثلا luminosité في التصاور في les applications. كما تشوفوا، هذه هي الصفحة ديالنا اللي غنخدموا عليها l'exercice، وهنا عندنا l'HTML. donc كما كتشوفوا هنا فين غادي يكون الكود ديالنا ديال l'exercice. هنا في ال title، كما كتشوفوا، غنسميوه exercice HTML input، عفوا. شوية غنجيو لل body. كما كتشوفوا معنا هنايا، هذه هي الصفحه، هي تغير title ولا exercice HTML input. داكشي اللي عندنا في ال document غنحاولوا نخدموا عليه باش يكون عندنا هنايا في la page ديال l'exercice HTML input. غنكريو واحد div، قبل ال label غنكريو واحد ال form. هنا form، في الاكشن كنعطيو واحد مثلا test.php. هنا على حسب ال backend اللي في ال backend، زعما ها فين بغينا يت enregistra هادشي اللي غادي يدير دابا في الكود. كما كتشوفوا معنا test.php، غنكوبيو ال form حيت بغيناها تشمل div، كاع les div اللي غيكونوا وسط ال form، يعني باش انهم يمشيو يت enregistraو في هذاك ال file اللي سميتو test.php. كما كتشوفوا معنا، div على حساب l'organisation ديال الكود هي واحد ال container اللي تقدر تحط فيها الكود ديالك باش يكون bien organisé. div، كرينا واحد ال label، عطيناها for rn، درنا your level، درنا واحد ال input، ولكن غنديرو de type range. range هي اللي غادي تعطينا هذاك الشكل اللي غتشوفو. وغنعطيوه واحد ال min اللي هو ال minimum، نديرو مثلا 10، ونعطيوها ال max نديرو مثلا 100، ثم عطيناها step. step هما زعما بشحال باش من خطوة باش تبقى تزيد. هنا درنا 10. ال ID غنديرو rn. هنا هاد ال ID هو اللي كيخول لينا ال relation ما بين ال label وال input. كما كتشوفوا، ال label راه for rn وال input راه ال ID rn، هذا هو اللي مشترك بيناتهم commun واللي كيجمعهم. donc كنظن راه واضح دابا ال label. انتما كما كتشوفوا عندنا هنايا في la page هي your level. وكما قلنا، هاد ال range كنحتاجوها مثلا في كنا خدامين في شي site ديال فوتوشوب ولا application ولا. كما كتشوفوا عندنا هنايا في document. donc داكشي اللي عندنا في document هو اللي غادي نحاول ان شاء الله نخدمو عليه باش يبان في la page ديال exercice HTML. ونجيو نديرو واحد div وحده اخرى، يعني نحاولوا كل label و input نديروهم في div. هنايا تنهضروا على ال number، label for number put your number. هذيك for هو بحال قلتي اللي كيخول لنا انه تكون واحد ال relation ما بين ال label وال input. كما كتشوفوا هنا عطيناها type number، هي يعني من نوع ديال ال number، ولكن عندها واحد ال min اللي هو 20 وال max اللي هو 100 وال step 1. يعني ال min، يعني هاد ال number هذا غيبدا لينا من 20. كما كتشوفوا معنا على الصورة دابا، exercice HTML input ها هو بدا لينا من le 20 وتزيد بالواحد، step 1. كما كتشوفوا هنا عندنا هنا درنا ال min 1 هنايا في ال document، ولكن في l'exercice درنا ال min 20. غنشوفوا دابا search. يعني فاش تكون في شي site وكتقلب مثلا على واحد الكلمة ولا على واحد ال section ولا، كنكريو div كما العاده، تنديرو label، كنعطيوها for. هاد for هادي راه تقدر تعطي اي حاجة بغيتي، غير هو هاد for خصها تكون la même que l'ID. هنا search your word، وهنا هاد description على حساب كل واحد علاش كيقلب، مثلا ولا search your hobby ولا your city ولا your country، as you like. تنديرو input type search. هنا type خاصنا ضروري نسبيسيفيو بلي راه نهضروا على search. هذه اللي ما يمكنش لينا نموديفيوها الا كنا خدامين على ال search ولا على ال number ولا على ال range، يعني ال type راه ما كيتغيرش، وداك الشيء الاخر راه modifiable، ما كاينش مشكل، يعني تقدر دير modification ديالك كيما انت بغيتي على حساب اشنو باغي. حنا هادو غير des exemples باش اننا نقدروا نفهموا الكود. كتشوفوا معنا، درنا دابا div اللي هي container، درنا فيها ال label، درنا فيها ال input، قلنا label for search، search your words label، ودرنا input type search، عطيناها ID و placeholder. غادي نشوفوا دابا ال ID، قلنا هو اللي كيدير لنا العلاقة ما بين label وال input، وال placeholder هو اللي كيساعد ان هذيك الخانة كتكون فيها search، comme quoi باش l'utilisateur ولا l'opérateur ولا اللي غادي يخدم في le site ديالنا يكون عارف شنو يمكن ليه يدير في هذيك الخانه. Voilà، كما كتشوفوا معنا هنايا في ال document هي search. غنشوفوا دابا، voilà، search your words، راها طالع لينا search تما في الخانه. Voilà، كما كتشوفوا هو l'exemple. Voilà، هنايا label في ال range. حنا كما كتشوفوا معنا دابا هنايا في ال document، هذا هو l'exercice على الشكل التالي. غادي نشوفوا la suite، غادي نشوفوا دابا la suite ديال l'exercice. يعني à chaque fois تنديرو شي modification كنديرو refresh باش نقدروا نشوفوا ال modification ديالنا. هنا كرينا div جديده. هنا بغينا نهضروا على ال link، نديرو label for، نسميو مثلا URL، نديرو هنايا put your URL، يعني هذاك for راه ممكن اننا نديرو داكشي اللي حنا بغينا، ولكن غادي يكون le même que l'ID. هنا input type URL ID اللي هو يكون نفس الحاجة que ال for ديال label، يعني URL. Voilà، ممكن اننا نزيدو placeholder، voilà، URL. هنا placeholder تقدر دير put your link، put your URL، على حساب انت شنو بغيتي. نديرو واحد div وحده اخرى، نديرو label for، كما كتشوفوا معنا هي put your link. هنا تقدر دير www.google.com، يعني مثلا الناس اللي عندها شي portfolio تقدر تحط ال lien ديالها، هذا comme exemple. هنا غنديرو la date، label for date. هنا عفوا نسينا ال ID، ما درناش في number. هنا عاوتاني put your date، نديرو input donc for راه نقدروا نديرو اللي بغينا، و put your date راه نقدروا نديرو اللي بغينا، غير هو type راه type date، input type date، ID اللي هو date. ID راه مثلا نديرو مثلا XE ولا TE، وفي ال for نديرو TE ولا XE، ça dépend على شنو حنا بغينا. Donc كما كتشوفوا هي طلعت لينا دابا فاش درنا ال refresh. Voilà. هنا مثلا فاش تكون تتقول للناس انهم يعملوا شي استماره، يدخلوا la date de naissance ديالهم. Voilà، نكريو div. Div كتساعدنا على l'organisation ديال الكود كيف ما كتشوفوا، باش لا كان شي erreur ولا شي حاجة نقدروا نعرفوا فين كاين l'erreur ديالنا ويكون ال code bien organisé، يعني حتى في الشوفه، في القرايه. Put date، هنايا label for date time، يعني put date time. عفوا، put date time. تقدر دير اللي بغيتي على حساب. نديرو input type date time، نعطيوها ID. كما كتشوفوا معنا هي put date time، ولكن كاينه واحد الحاجة هنايا. نديرو week، كنهضرو على، عفوا، نديرو date time local. المهم راه في ال input هذا كاين فيه ال week وكاين فيه ال month كما كتشوفوا، كاينه date time. Donc نديرو ال week، الاسبوع. Voilà، donc type week. وهنايا for راه نقدروا نديرو اي حاجة بغينا، ولكن نفس الحاجة اللي غنديرو في ال for غنديروها في ال ID، ولكن باش يكون الكود باين ومفهوم لينا كاملين نديرو نفس الحاجه. Bon، كيما كتشوفوا معنا، voilà، ها هي اسبوع، يعني الا كان عندك شي سيمانه ديال les examens ولا مثلا شي سيمانه مثلا vacances ولا هادشي، علاش كنحتاجو هاد ال input هذا de type week، semaine. نديرو div وحده اخرى، نديرو label for date time local. المهم الفرق ما بين date و date time local هي local غتعطينا النهار والشهر والساعة. عفوا، هنا غنديرو your week فال label. هنا وسط ال label هذيك put your week زعما description، هنا اي واحد يقدر يدير description ديالو على حساب شنو هو بغا بالضبط. هنا put your date time local، input type date time local. نعطيو ID باش نقولو باش comme quoi la relation entre label و ال input، راه ال ID qui nous donne هاد la relation، راه هي ال point commun. Voilà، كما كتشوفوا هذا هو l'exercice ديالنا. مازال خاصنا شي حوايج اللي غنشوفوهم par la suite في هاد la vidéo نيت ان شاء الله. كما كتشوفوا هنا راه ال min هو 20، هنا ال search، هنا ال URL، هنايا jour mois année، هنا la semaine، وهنا jour mois année و l'heure. نديرو واحد ال fieldset، هاد ال fieldset نكوبيو، نجيو حتى la fin ديال الكود، ولكن في ال form نيت وسط ال form غنديرو fieldset وسط ال body وسط ال form. Voilà، كيما كتشوفوا لا يولي الشكل ديالها بحال هكا. غنديزوميو دابا باش نشوفوا la page ديالنا كيفاش غتبان. Voilà هو الشكل، يعني هاد الحوايج هادو غنقدروا نحتاجوهم بزاف د الحوايج. كنا خدامين على تصوير، على استماره، على اي حاجه، و par la suite غادي نشوفوا ان شاء الله استعمالات ديال كل حاجه، ولكن لحد الان مازال ما ساليناش. كاين des trucs très importants اللي غادي ينفعونا، حيت لحد الان واخا درنا هادشي خاصنا انديكيو واحد الحاجة pour aider les gens ديال ال back-end. حنا دابا خدامين في ال front، بعد ما درنا ال fieldset شفنا ال exercice ديالنا، شفنا les codes، كل حاجة شنو كتعني، كل حاجة شنو كدير. غنزيد واحد placeholder في ال number، نديرو مثلا number. و toujours avec contrôle S il faut enregistrer. Voilà, كما كتشوفوا هي number راه باديه من le 20. علاش؟ حيت حنا دايرين min 20. الا ممكن ان نديرو min 10, min 11, ça dépend على شنو بغينا. كما كتشوفوا هو ال level ديالنا حتى هو min 10 وحتى ل 100, step راه 10, يعني يقدر يعني يبقى يزيد ب 10. Voilà, وهذه الاكشن اللي هي test.php, يعني هاد les informations كاملين غادي يتصيفطوا في ال backend ال file اللي سميتو test.php اولا le champ اللي سميتو test.php. Ça dépend على الناس ديال ال backend شنو يقولوا, sinon les full stack راه غادي يكون فاهم مزيان. نزيدو واحد div, نديرو label نديرو tel input, راه عندنا بزاف. نديرو tel téléphone, يعني باش ان شي حد يدخل النمرة ديالو. نديرو type tel placeholder. هاد placeholder كتساعد ال user باش يعرف بلي راه خاصو يدخل في هذيك الخانة التليفون ديالو. يقدر ما يكونش رد البال ال description ولا يشوف ال description ولكن ما عرفش شنو غيدخل. المهم هذيك كتساعد. هنا بما اننا حنا في المغرب يعني زائد 212 6 وكتدخل ال numéro ديالك sans problème. Voilà, كما كتشوفوا هنا عاوتاني نشوفوا date time local, week, date, ال URL, search, number و range. هادو كلهم كنديروهم بال input. والكود ديالنا راه في la suite كما شفنا في ال VS Code اللي هو فين كنكتبو les langages de programmation, l'HTML, CSS, JavaScript. Voilà, هذا هو l'exercice ديالنا وشكرا على المتابعة ونشوفوا ان شاء الله la suite في les autres vidéos.